السلام الله تعالى وبركاته. الاخت، انا اسم ديالي جواد القش من سكنة حي الحساني. يعني سكنة حي الحساني مهمشه، يعني مهده كلها للريب. ما كاينش شي مسؤول اللي تفكر في هاد الناس، ما كاينش شي مسؤول اللي تينظر مع هاد الناس هادو. شي واحد، شي مرشح، شي منتخب من هاد المنتخبين اللي تيسيروا مدينة فاس، شي واحد فيهم هبط وشاف هاد الناس. يهبطوا، انا ماشي تنعرض هاد الناس، يهبطوا ويشوفوا هاد الحالات هاد الناس. راه كارثة خطيرة اختي. راه البارح طلعنا لباب الولاية ودرنا وقفه احتجاجية جميلة. السيد سعادة الباشا قال لك اليوم ان شاء الله غنتلاقاو باشويه ديال المدنيين باش نحلوا لكم مشكل. تنطلبوا بسكن، حنا تنطلبوا بسكن 6 ديال المليون. حنا من الناس اللي مهدل الريب، 6 ديال المليون ما عندها ما دير. ونعطيوك انت شي مسؤول من هاد المسؤولين يعطيوك 6 ديال المليون، شنو دير له؟ واش تشري سكنه؟ عاد تشري براكه غتولي طيح عليك. يعني حنا خصنا نحاربوا البني عشوائي، خاصنا نحاربوا هاد البني عشوائي ديال الاحياء الشعبية. راه خاصنا بلادنا تجد القدام، ماشي صاحب الجلاله زيدنا اليسر وتيسهر على الشعب ديالو وتيبات فايق على الشعب ديالو وتيناضل على الشعب ديالو، وساعد دولي محترم اللي هو كهو اللي هو محمد داهي الشريف عند سيدنا اليسرو، وجا بيديه وشهر على سكينة حي الحساني وشاف الموبل اللي طاح. دابا كلشي مهدد، كلشي مهدد اختي. انا شفت الصحافة، والصحافة خافوا يطلعوا للديور، ولا عبد الله ولا الملاح ولا فاش جديد ولا الديور ديال حي الحساني ولا. راه خاصنا البلاد ديالنا تزيد لقدام، ما خاصناش يجيو اوروبيين يعلقوا على المغرب ديالنا، ما خاصناش. راه تجينا حلقة، راه تجينا يعني حقره. راه ما يمكنش اوروبي يجي يعلق على المغرب. واش يوسخنا السمعة ديالنا حنا؟ واش اللي جا قاوري وصور ديك الجوقه وصور الناس تيزوم تحت الردم؟ يعني حنا بلاد الديمقراطية وحقوق الانسان. صاحب الجلاله عاطيه السكن، وين هاد الناس ما السكنين مسدودين؟ راه الديور ديالك مسدودين، راه بن سوده مسدودين، راه في سيدي حراز مسدودين. علاش ما يجيبوش داك الحي كله ويعطيو الناس ديال يعطيوه فين يسكنوا؟ علاش؟ راه 6 ديال المليون ما قاداش يعطيونا السكن، وتنطلبوا من صاحب الجلاله وطلبوا من السيد الولي المحترم يسهر على هذا الملف بيديه. شكروا الناس ديال العدالة والتنمية اللي سهروا، وجا واحد منه، انا نبدا نخاف تمشي واحد، جا واحد منه وسهر ووقف وتحمل واحد المسؤولية مع دوك الناس وعطاه بزاف ديال يعني ديال الفرص. علاش هذاك بان؟ علاش هذاك بان في الشاشة؟ هذاك في المعارضة. واش مسؤول عمده برلماني نائب العمدة؟ علاش؟ راه خاصنا سيد العمدة المحترم حتى هو خصو يهبط. سيد العمدة خصو ينظر لدوك الناس، يبان في الشاشة، ما عنده منين يخاف، ما عندوش منين يخاف. حنا معاه، وين يهبط يناضل يوقف يشوف الحالة ديال دوك الناس. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس كي يصلكم كل جديد.